في العين، والمفترض ان السفر بكره ان شاء الله، البعثه مسافره بكره. لن يسافر للعين، لن يسافر الى الامارات حسين السيد ورمضان صبحي واحمد حمدي، وكما قرأنا سيكون هناك تكريم للنجم الكبير كينج توتي، وايضا نجمنا المصري الكبير المتألق هذا الموسم مع الرومانيستا محمد صلاح. ابراهيم نور الدين وصفارة جديدة في الثواني الاخيرة من الوقت الاصلي للشوط الاول لهذه المباراة. دفعة واضحة من السيد فريد مع رمضان، وضربة حرة للنادي الاهلي. الشوط الاول كان متدفق، كان الايقاع فيه جيد، كان هناك بعض المحاولات، بعض الفرص، معظم الوقت الكرة كانت جوه الملعب. اعتقد مش هيكون في وقت بدل ضيع كتير. كرة عالية يبعدها فتح الله، ومرتدة للانتاج الحربي لم تكتمل. رجعت الكرة مرة تاني من عبد الله السعيد، عالية ومشتركة. احمد فتحي تصل الى جده محمد ناجي جده. دقيقة واحدة ولا ايه ده؟ 3 دقايق ولا كام؟ دقيقة ولا 3 دقايق؟ هنشوف. ايفونا يقع على الارض، واتحسبت على النادي الاهلي. هي دقيقة واحدة فعلا، وقت بدل ضايع. رفع اللوحة الكابتن جلال احمد حكم الرابع. دي كرة على، معرفش حسبها لمسة يد على احمد فتحي ولا ايه. في كل الاحوال هي لمصلحة الضيوف في هذه المباراة. طبعا الانتاج الحربي، النادي الاهلي نظريا هو صاحب الارض وصاحب الملعب، وبيؤدي وبيلعب كل مباراته هنا في برج العرب. اتلعبت الكرة الى حسام غالي، في لمسة يد تاني، لكن حكم اللقاء يقول العب، وفي النهاية يطلق صفارته، ينهي احداث الشوط الاول من هذا اللقاء. اصدقائي المشاهدين، كما بدأ الشوط كما